وما فيش دموع، والله ما في دموع، امي بالله اجرين بترتعش وما في دموع. بعد ساعة ساعتين صرت أعيط وإيدي ورجلي وقفوا، وحالة ما يعلم فيها إلا الله. الأولاد دي تنين، أحمد ومازن، مستشهدين. وولاد أختي اتنين برضه مستشهدين، وأخوي عبد الكريم برضه مستشهد. والله الأولاد من الخوف والرعب، يعني من الصواريخ، وهذا شافوا انه الناس بتنزح على المعمدان. يعني قال لك يا علم بريطانيا او الصليب الاحمر منظمة دولية يعني معترف فيها وما بتنصبش وكذا، أأمن من البيوت وأأمن من الشارع. فمسكوا حالهم راحوا غاد مع عمهم. هنا كينام أحمد، وهذا كينام عليه مازن. أحمد يسوق، هو صغير عمره تقريبا 3 سنين سنتين. هذه شنطة أحمد الله يرحمه، كان نفسه يطلع محامي. الله بيعلم، الله بيعلم كيف ربنا. هم هذول الأطفال ما لهمش دعوة يا أخي، والله العظيم هيك. أنا هي اللي كنت بقول، بس تقف بس تقف بس تقف الدنيا على اللي ضايلين، على اللي موجودين يعيشوا. الأولاد اللي ضايلين، الأطفال الضايلين، الولد الضايل لي تضلها أمي، مش مدور على إشي تاني. والله يا أخو، والله ما بدي إلا السلم لكل العالم، مش إن لغزة، لكل العالم. ما بدنا السلم والأمن والأمان إلا لكل العالم.